جديد سعيد، يوم فرحان، يوم جميل، عيد سعيد، عيد سعيد. عسلامة عسلامة الناس الكل. donc اليوم باش نعملو، باش نبداو في ال série عاد نتاع العيد والحلو نتاع العيد وكل شيء. donc اليوم باش نبداو بالحلو numéro 1. انا سميتهم les roses des sables، وردة الصحراء، حاجة كيما هكايا. donc les roses des sables تو من بعد ليك تشوفوا علاش سميتهم les roses des sables. donc هما في الحقيقة في دارنا ماما تسميهم citron. انا ملي حليت عينيا وكبرت ونعملوا مع ماما وكل شيء في العيد سميهم ماما citron. باه les citrons هذايا ولا les roses des sables هذوما، باه مش نحتاجو لوز، bien sûr لوز مرحي، مقشر ومرحي ومغربل. باه باش نزيدو عليهم 50 غرام sucre glace، 50 غرام sucre glace، sucre glace سكر حور. باش نزيدو عليهم عندنا شوية ماء ورد، نقولوا مغرفه ماكله ماء ورد. باش نزيدو عليهم عظمه، العظمة هذيا راني ركضتها شوية بالفرشيطه وصفيتها من بعد باش هيك الشوائب الكليكه تتنحى منها مصفيه. ممكن نزيد عليها انا والعجينه، نرى العجينة، mais هذا pour le moment عظمه كاملة، لا اصفر لا ابيض، راهي العظمة كاملة بالاصفر بالابيض نتاعها. وهوني عندنا ال jus نتاع كعبه قارص، يعني انا باش نرمي منه هذايا، باش نرمي زوز مغارف ماكله. وعندنا ال zeste نتاع كعبه قارص ربيناه وخرجنا منه ال zeste. باه هذايا الكل مش نخلطوهم، تقعدوا معايا باش نشوفوا من بعد ليك les étapes. Donc voilà كملنا عجنا العجينة. Donc عجناها بالمغرفه، ما عجنتهاش بيدي خاطر ما نحبش هيك الزيت نتاع اللوز يخرج. Du coup voilà تتعجن تتشكل معانا، نحسوها وقت اللي نهز هكايا فما boule واحدة تتشكل. Donc تو كيفاش باش تصير العملية؟ سهلة برشا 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 برشا، لا تقعدوا لا توزنوا قداش من غرام الكعبوره، قداش من هذايا قداش من هذايا. عندي astuce facile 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 وسهلة على الاخر. اش باش نعملوا قبل كل شيء؟ باش نحكي لكم على البلاتو نتاع ال four نتاعي. انا ماما قبل كانوا في الصواني كبار اللي يمشيو للكوشه يرميو صواني، bien sûr الصواني راهم يعني plus épais، معناتها خشان اكثر من les plateaux نتاع ال four تواكا. Donc كانوا يرميو juste الفرينة، كانت ماما ترمي juste الفرينة نراها. Donc du coup انا ملي عرست وملي جيت لهنايا لفرنسا ما عنديش منين نشري هذاك les plateaux الكبار اللي نجمو احنا نصنعوهم ل les fours اصلا. فما حتى les plateaux صغار نجمو معناتها اللي يمشيو للكوشه نجمو احنا نصنعوهم spécial لل four، معناتها قد dimension تاع ال four. انا هوني ما عنديش وين نصنع. Donc شعملت؟ Donc قداش من عام تواكا نعمل الفرينة كيما تعمل ماما، ما غيرت حتى شيء في العادة، mais juste نزيد papier cuisson comme ça هاكا يحمي ال papier cuisson وتولي لي couche باهيه. Donc نحاول. نحاول من بعد هكايا نقدها. Voilà، هذايا بالنسبة للبلاتو نتاع ال four. وال four نتاعي bien sûr على 150 degrés، 160 degrés maximum، راهو اكثر من هكاكا راهو يتحرق. الحلو اللوز 150، 160 maximum. باه، هذايا بالنسبة للبلاتو نتاع ال four. بالنسبة انا كيفاش باش نفاسوني الوحيد نتاعي، شخذيت انا باش تدهشوا تو. انا خذيت زوز عصي هكايا، زوز عصي هذوما de la même dimension، de la même épaisseur، في نفس العرض هكايا، نقولوا احنا ممكن 10 مليمترات maximum. Voilà، 1 centimètre، l'épaisseur de 1 centimètre، زوز l'épaisseur de 1 centimètre. نحطوه هكايا tout simplement. نجيو ناخدو sachet congélation، sachet congélation عادي، يكون نظيف bien sûr، جديد. حليناه، نرميو الطبقة الاولانية هكايا، ونرميو باش نرميو العجينة هذيا في هنيه، نرميوها boule هنيه، نحطو عليها الطبقة الثانية ونحل بالقلقال. Donc voilà، كملنا عملناهم بالقالب نتاعنا. تراو فينا حولنا البلاصه، donc قعدنا بالقاعده. Donc كملنا عملناهم هنيه هكايا في القالب هذايا هكايا. Donc ناخذو بالكعبة بالكعبة، juste نغليهم هكايا شويه، juste باش تولي كابوره، ونحطوهم في السكر glace. ومن بعد ليكا voilà هكايا نعملوهم هكايا. وهملنا هنيه طريف فستق، طريف فستق. Normalement الفستق راهو ماهواش مقلي، انا عندي هنايا bon الموجود عندي عملته. الفستق هنايا عندي مقلي، mais c'est pas grave، ça change rien au goût. راهو حتى اذا كان عملتوه مقلي ça change rien au goût. Donc mais le seul truc في ال coupe، في ال découpe نتاعو يتقص لك بالكدا، معناتها وقت اللي يبدا ني يبدا يتقص vraiment بالمليمتر. Donc mais c'est pas grave، c'est pas grave، déjà pour le décor. ومن بعد ليكا باش نزينو هنا، وهنا خديت شوية ما ورد، juste هكا نعمل في الكفوف نتاعي يديا شوية ما ورد باش ما يلصقليش، باش voilà العجينة ما تلصقليش، ما تبداش، خاطر à un certain moment quand même العجينة تلصق. Voilà. Donc بالنسبة ل l'astuce كيفاش قلنا rose des sables، ناخذ الملقاط نتاعنا، ناخذ الكعيبه، نحاولوا نفرغوها شوية من هيك السكر glace نتاعنا، وناخذوها بزوز صوابع هذوما، الصباع الكبير والصباع الوسطاني. En fait هذوما زوز صوابع هما اللي مش يدوروا الكعبة، كان تراها voilà هذوما هما اللي مش يدوروا الكعبة. باه باش ناخذوا بالمخالف قاطع، مش قاطع ومقطوع، mais على ال diagonale ولا كيفاش باش تراوها. En fait في les images مش تظهر لكم. باه voilà، بسم الله نبداو. كعبة اثنين، كعبة واثنين، ديما بالمخالف، ديما ننقشو بالمخالف. Voilà notre rose des sables. تصحيح المعلومة، وردة الرمال ماهيش وردة الصحراء، وردة الرمال. Voilà c'est ça la rose des sables. Voilà نرميوها في البلاتو. نوريكم واحدة أخرى. راهم بعد ليك مش يكبر خاطر فيه العظم وفيه ما تقولوش بيها صغيرونه الكعبة وشنية وشنو، لا راهي من بعد ليك مش تكبر خاطر فيه العظم. كملنا ça y est، كملنا les roses des sables نتاعنا، عملناهم زيناهم و voilà زيناهم بالفستق زاده. Donc du coup ça y est، تويكا باش ندخلوهم لل four نتاعنا. ال four نتاعنا déjà سخناه على 150 degrés، على 150 درجه. باش ندخلوهم ما بين 10 ل 15 دقيقة. Généralement كي نراهم يبداو يفتحوا ويشراقوا كيما نقولوا احنا. Donc ça y est، معناتها يكونوا طابو ça y est. هذايا مكان، وبعد ليكا نراو ال résultat final ان شاء الله في الصحن التقديم. Donc voilà، كعيبات الروز des sables نتاعنا حضروا، هشوش وبنان، وما نحكي لكمش على البنه وعلى الريحة اللي فيه. عرفتوا ريحه ال citron طالعه طالعه، مش normal، مش normal، مش normal. Citron وال zeste de citron، معناتها الزوز عاطين un goût intense و un goût خفيف وبنين، و vraiment بنه بنه بنه. انا ننصحكم تجربوه وننصحكم تقولوا لي كي جربتوه، تقولوا لي شنو رايكم في كعيبات les roses des sables نتاعي اللي هو citron. Donc j'espère يعجبكم. Voilà، نقرب لكم بالكدا بالكدا باش تشوفوه. J'espère تعجبكم، وهذه الفيديو الاولانية من ال série نتاع حلو العيد ان شاء الله. Donc ان شاء الله نتقابلوا في الحلو الجاي. مش نقول لكم شنو هو، surprise. تبعوا les vidéos و déclenchiو هذيك la petite clochette باش تجيكم كل nouveau على ال chaîne نتاعي، كل فيديو نهبطها. Donc voilà، انا نحبكم برشا ونقول لكم عيدكم مبروك، وان شاء الله سنين دايمه، وبسلامه. عيد.